السلام عليكم، صباح الخير متتبعي أخبار مونديال كأس العالم 2022 بقطر. جبنا لكم أخبار اليوم عن المنتخب الوطني السعودي ضد المنتخب الوطني الأرجنتيني. كيما العادة على بالنا بلي المنتخب الأرجنتيني معروف بلي قوي، لكن المنتخب السعودي ثاني راه ما شاء الله عليه، واللاعبين تاعو تطوروا، راه عنده إمكانيات وراه عنده مدارس خاصة بالسعودية، راهم يسعوا باش يطوروا المنتخب السعودي. وإن شاء الله اليوم نشوفوا المنتخب السعودي بأحلى حلة، إن شاء الله يديروا لنا نتيجة مليحة. وكما راهم يقولوا كاين غيابات، normalement غيابات في المنتخب الأرجنتيني، على سبيل المثال، ميسي راه عنده التواء في الكاحل، وكاين وقيلة تاني دي ماريا فاني وقيلة عنده نازل، كيف نسيت كيف يقولوا هذاك، عنده الزكام، هذا يعني متأثر، ما شكيتش لا يلعب الماتش. يعني راهي في صالح المنتخب السعودي، إن شاء الله المنتخب السعودي يديروا نتيجة مليحة. حنا رانا من الجزائر ناصروا في المنتخب السعودية، إن شاء الله السعودية تربح على الأقل 1-0. هيا تهلاو في روحكم، وإن شاء الله مور الماتش نتلاقاو فرحانين ورابحين المنتخب الأرجنتيني على الأقل 1-0. هيا تهلاو في روحكم.